لا تقول مهدر، اصكك في قلاص الحين. شلون تصكني؟ مو انا، الجمهور يقول. تحدني الحين وشوف ايش يسوي. طبعا ما راح اتحداك. اي. لان عجز ادعو عقل. يعني تشوف مدة اليد هذه رجولة؟ كيف؟ مدة اليد. لا تتلفظ علي انا ما اتلفظ، الجمهور، انا نقلت لك الجمهور. لا تتلفظ علي بلسانك. وريتك الجمهور. لا تقول مهايطي. طب وريتك الجمهور محمد، وريتك الجمهور. انت قلتها بلسانك تقول مهايطي، انا ما اعلم الجمهور، انا ماني جالس مع الجمهور، انا جالس معك انت الان. شلون ما عليك؟ لا انا ما علي من الكلام اللي يجيني من الجمهور اللي تقراه علي، انا علي من اللي بيني وبينك الان. طيب انا علي من اللي يقوله الجمهور الان. ايوه. ليش تتضايق منه؟ ما اتضايق، انا حاسبك على يعني كلامك، انا ما حاسبك على انا يوم قلت لك مهايطي يا محمد، نقلت لك اللي قالها الجمهور. أيوة. وتقول بصكك بالكاس، وانا ناقل لك الكلام اللي قاله الجمهور. طيب تشوف هذا التصرف صحيح؟ وشو؟ انه بصكك بالكاس يعني رجوله يعني كذا؟ اي نعم اي نعم، لأن انك ما تعديت حدودك، كل واحد له حد. مو كلامي يا محمد. ها؟ مو كلامي والله يا محمد، هذا كلام الجمهور. اي زين، عطنا غيره. إذا أنت ما تتحمل الجمهور يا محمد. أيوه. يعني ما أدري، حتى النساء غلطت عليهم، وأنا أعتذر لكل النساء اللي غلط عليهم محمد. ما غلطت على أحد. إلا تقول ما تقيمني مرة. ما تقيمني مرة، هذا رأي شخصي لي أنا.